بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. قبل ما ابتدي حلقه النهارده احب اشكر كل واحد من ال 6400 مشترك اللي عندي في القناه كريمه اليوتيوب، الناس اللي بتدور فعلا على المعلومه الصادقه، على المعلومه العلميه الكويسه، اللي بتدور على التوعيه الطبيه. وده الحقيقه الهدف اللي انا عامله للقناه ديت، وهو التوعيه الطبيه. الحقيقه بوجه لهم التحيه من مختلف البلدان، يعني مش عايز اقول بلد عشان ما انساش حد، لكن الحقيقه بقول لهم تحيه كبيره. وطبعا انا برحب بكل اللي لسه ما اشتركش، طبعا ينورنا ويشترك. وبرضه اتمنى المشتركين القدام والمشتركين الجداد ان هو طبعا يعمل سبسكرايب لو ما كانش عمل. وطبعا مهم قوي قوي بقى، دي الحاجه الحقيقه اللي ما كنتش اعرفها وعرفتها قريب، ان من الحاجات المهمه قوي عشان خاطر زي ما بيقولوا الدال على الخير كفاعله، انك تنشر الفيديو، بتعمل تدوس على شير، كلمه شير اللي تحت الفيديو، وتعمل كوبي وتاخده بقى تحطه في الفيسبوك، تحطه في الواتساب، جروبات الواتساب، عشان انت تقدر تنشر الفيديو ده لاكبر ناس، فتنشر العلم وتنشر المعلومه المفيده وكل الناس تستفيد من الفيديو. النهارده هنتكلم على حاجه مهمه، وهو مرض التهاب القولون او كرونز ديزيز، مرض كرون، مرض التهاب القولون التقرحي. الحقيقه ابتدينا في الفتره الاخرانيه الحالات تزيد قوي، عشان كده انا فكرت النهارده قلت لازم اعمل لكم فيديو عن الموضوع ده، افهمكم ايه موضوع التهابات القولون والتهابات الامعاء، وايه الفرق ما بين مرض كرون ومرض القولون التقرحي. هنتابع كل ده ولكن بعد الفاصل. الحقيقة التهابات الأمعاء المزمنة بتشمل مرضين أساسيين، هو مرض كرون ومرض التهاب القولون التقرحي. ايه الفرق بين الاثنين؟ خلينا في التهاب القولون التقرحي لأنه سهل. التهاب القولون التقرحي زي من اسمه هو بيصيب فقط القولون، وبياخد مساحات كبيرة منه، يعمل التهابات في مساحات كبيرة. يعني ممكن ياخد منطقة المستقيم بس، ممكن ياخد من منطقة الشمال بتاعت القولون، ممكن ياخد القولون الشمال والقولون المستعرض، وممكن ياخد القولون كله، التهاب في القولون من أوله لغاية آخره. وده زي ما احنا قلنا ده التهاب مزمن. طيب، أما مرض كرون بيختلف عن القولون التقرحي ان هو بيعمل تقرحات عميقة في أي حتة من الجهاز الهضمي من أول الفم لغاية الشرج. وأخطر حتة طبعا بيصيبها مرض كرون هو القولون والأمعاء الدقيقة. يبقى احنا كده عرفنا كل واحد من المرضين دول بيصيب أنهي جزء بالظبط من الجهاز الهضمي. طيب الأمراض دي، التهابات القولون المزمنة دي أو التهابات الجهاز الهضمي المزمنة، بقى خلينا نتكلم بشكل مظبوط، التهابات الجهاز الهضمي المزمنة دي سببها إيه؟ والله مفيش سبب محدد أقدر أقول لكم عليه. كانوا زمان بيقولوا ليه علاقة بالأكل، ليه علاقة بالتوتر العصبي، لكن وجدوا ان الاكل والتوتر العصبي دي حاجات تزود الاعراض لكن ما تنشئش المرض من الاول. يعني اخر حاجة وصلوا لها قال لك ده خلل في الجهاز المناعي، لما الجهاز الهضمي بيصاب ببكتيريا او بفيروس، فبدل ما الجهاز الهضمي الجهاز المناعي يشتغل بطريقة سليمة على الفيروس او البكتيريا دي ويقتلها، لا هو بيشتغل غلط، فبيهاجم الخلايا المبطنة للغشاء المخاطي بتاع الجهاز الهضمي، فبقى كده الجسم بيهاجم نفسه، فده اللي عم بيسبب المرض ده. طيب ده بيجي فين؟ بيجي اكتر قبل سن ال 30، لكن مش معنى كده ممكن يجي في سن اكبر في ال 50 او ال 60، بس معظم الحالات بتيجي قبل الثلاثينات، قبل سن ال 30. برضو مور كومن او شائع اكتر لو انت عندك حد في العيله عنده مرض من الامراض دي، تبقى انت عرضه اكتر للاصابه بيها. تالت حاجه الاكل اللي هو فيه دهون كتير وفي لحوم مصنعة كتير يزود الأعراض. برضو استعمال المسكنات زي الفولترين واخواته برضو من الحاجات اللي بتزود الأعراض. بالنسبة للتدخين، برضو التدخين له علاقة بيزود الأعراض بتاع مرض كرون، عشان كده لو واحد عنده كرون لازم ننصحه ان هو طبعا يوقف التدخين، ده بيحسن جدا مع الأعراض. طيب البني آدم ده بيحس بإيه بقى؟ إيه الأعراض يا دكتور؟ أنت شوقتنا بقى إن إحنا نعرف، تقول لنا إيه الأعراض؟ الأعراض ممكن ارتفاع في درجة الحرارة، إسهال بقى مش يومين ثلاثة، إسهال مزمن أكتر من شهر،
اسهال باستمرار، براز زي الميه، مش ماسك نفسه خالص، فقدان شهيه، فقدان في الوزن، بيخس بشكل كبير، وممكن يبقى معاه نزيف شرجي. دي الاعراض الاساسيه بتاعه التهابات الجهاز الهضمي المزمنه اللي هي كرون او التهاب القولون التقرحي. ايه المضاعفات؟ طب ده ممكن يؤدي الى ايه؟ في مضاعفات مشتركه للمرضين، وفي مضاعفات خاصه بكل مرض لوحده. المضاعفات المشتركه للمرضين بتشمل سرطان القولون، وده مهم جدا. بعد 10 سنين من المرض ده ممكن لا قدر الله، بالذات لو البني ادم ما كانش بياخد علاج وما كانش متظبط، ممكن يبقى عرضه اكتر لسرطان القولون. عشان كده المريض ده بنحب نعمل له منظار قولون بعد 10 سنين على فترات كل سنتين، عشان اخد عينات عشان اطمن ان ما حصلش سرطان في القولون. ايه تاني اللي ممكن يعمله؟ بيزود لزوجة الدم، فتلاقي العيان ده عرضه للجلطات، زي مثلا الجلطات اللي بتحصل في الرجلين. برضه ممكن يبقى معاه التهابات في العين او التهابات في المفاصل. ممكن يبقى معاه التهابات في القنوات المراريه وتليف في القنوات المراريه. دي من الحاجات اللي ممكن تبقى مصاحبه للامراض الالتهاب الجهاز الهضمي المزمن. طيب في حاجات بقى بتبقى خاصه لكل نوع. يعني لو قلنا مرض كرون، في حاجات خاصه بيه ان هو ممكن يؤدي الى انسداد معوي، ممكن يعمل لي شرخ او ناسور شرجي، ممكن يزود فرصة تكوين حصوات في الكلى. مرض القولون التقرحي ممكن يعمل حاجة اسمها توكسيك ميجاكولون. يعني ايه توكسيك ميجاكولون؟ يعني شلل في عضلات القولون، تلاقي القولون يتسع جدا وينتفخ جدا، ويبقى عرضة ان يحصل فيه ثقب ويحصل التهاب في الغشاء البروتوني. طيب بنشخص المرض ده ازاي؟ طبعا اهم حاجة في تشخيص المرض ده بأعراض معاها منظار القولون. منظار القولون هنا أساسي في التشخيص. لما هخش بمنظار القولون في حالة القولون التقرحي، هلاقي فيه التهاب واخد مساحات مختلفة من القولون حسب شدة المرض وحسب قوته. هل هو ممكن يبقى واخد المستقيم بس؟ هل هو واخد المنطقة الشمال بس من القولون؟ هل واخد لغاية القولون المستعرض؟ هل واخد القولون كله؟ فبنلاقي فيه التهابات وتقرحات سطحية واخدة مساحات كبيرة من القولون. باخد منها عينات وبوديها لتحليل الباثولوجي، يقول لي دي تمشي مع قولون تقرحي. يبقى اذا الاعراض مع الشكل بالمنظار مع نتيجه العينه اللي انا باخدها بالمنظار، كل ده يشخص لي التهاب القولون التقرحي. طب كرون نفس الكلام، لو كان موجود في القولون باخد عينات من القرح اللي بتبقى موجوده في القولون دي واحللها، نفس الكلام بيشخص. او لو كان في الامعاء الدقيقه ممكن اخش عن طريق المنظار القولون لغايه الامعاء الدقيقه من اخر جزء منها، وبناخد برضو منها عينات لو كانت موجود التقرحات ديت، ده برضو بيشخص. في حاجات تانية بتساعد في التشخيص زي تحليل البراز، زي تحليل مهم قوي اسمه حاجه كالبروتكتين. التحليل ده تحليل جديد، لما بيبقى مرتفع قوي بشكل كبير بيقول لي ان انا عندي ممكن يكون عندي التهاب جهاز هضمي مزمن. وده الحقيقه التحليل ده مهم قوي في الحالات عشان افرق ما بين الاسهال اللي بيقف في حالات القولون العصبي والاسهال اللي بيبقى بيصاحب حالات القولون التقرحي. لما بلاقي التحليل ده طبيعي ببقى ميال اكتر ان دي حاله قولون عصبي عاديه، لكن لما بلاقي التحليل ده عالي نسب معينه ببقى ميال اكتر ان ده حاله قولون تقرحي، التهاب قولون تقرحي. طيب بالنسبه للعلاج، العلاج بتاع الحالات دي ازاي؟ الحقيقه طبعا تفاصيل العلاج هي بتخص الطبيب، لكن بصفه عامه انا زي ما احنا قلنا ان السبب هو خلل مناعي، فانا عايز اعمل ايه؟ عايز اهبط المناعه شويه عشان خاطر الالتهابات والتقرحات دي تلتئم، فبدي ادويه مثبطه للمناعه، سواء كان كورتيزون بيعمل تثبيط عام للمناعه، او بعض الحاجات التانية زي الازاثيوبرين دي برضو ادويه مثبطه للمناعه. وممكن لو كان الالتهابات دي في منطقه قريبه من الشرج مثلا، او في منطقه يعني مش بعيده قوي عن الشرج، ممكن استعمل كورتيزون لبوس، او بعض الادويه برضو اللي احنا بنستعملها برضو عن طريق اللبوس. دي من الحاجات برضو اللي بتخفف الالتهابات. برضو هل ما فيش ادويه حديثه لقصه القولون التقرحي للحالات اللي ما بتستجيبش للكورتيزون والازاثيوبرين الادويه المثبطه للمناعه دي؟ في ادويه جديده حاجه اسمها البيولوجيكس. الادويه دي بتشتغل على نقط معينه في المناعه، ما بتثبطش المناعه بصفه عامه، لا هي بتشتغل على حاجات معينه في المناعه عشان
تقلل الالتهابات وتساعد على التئام التقرحات. لكن الحقيقه احنا ما بنلجاش الادويه دي كفيرست تشويس كاختيار اول، احنا بنلجا لها بعد فشل الكورتيزون والادويه الثانيه. ليه؟ لان طبعا الادويه دي هتمشي عليها مده طويله وممكن ليها بعض الاعراض الجانبيه وهي غاليه جدا. طبعا من الحاجات المهمه قوي لازم المريض بيبقى عارفها اللي عنده التهاب قولون تقرحي او مرض كرون، ان العلاج بتاعه بيبقى مدى الحياه. يعني بندي الاول كورس مكثف عشان خاطر الالتهابات والتقرحات دي تلتئم، وبعد كده بنمشي على جرعه صغيره من الادويه بيمشي عليها مدى الحياه مع المتابعه المستمره. وحط تحت المتابعه المستمره دي 100 خط لانها مهمه قوي عشان لو في اي مضاعفات او في اي مشاكل بنقدر نلحقها في اولها. اتمنى الفيديو كان مفهوم، اتمنى يكون عجبكم. لو عجبكم طبعا بتعملوا لايك، واللي لسه ما شرفناش في الاشتراك في القناه يشترك في القناه، وما تنسوش موضوع الشير للفيديو ده لان طلع حاجه مهمه جدا عشان ايه الخير الدال على الخير كفاعله. يلا اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.